في هاد la vidéo غنبداو ان شاء الله les exercices ديال les nombres rationnels. غادي نشوفوا la page 27 في collection Univers. عندنا l'exercice 1. Donc mais avant ما تشوفوا la correction، j'espère انكم تخدموا بعدا، راه عندكم الكتاب المدرسي ديالكم، خدموا هادوك les exercices كاملين، عاد après اجيو نصحوا مجموعين هنايا هاد التمارين، d'accord؟ Donc غادي نبداو ب l'exercice 1. Donner l'inverse de chaque nombre parmi les nombres suivants. Donc à chaque fois كانت عندي واحد l'exercice عنده علاقة بشي قاعده، انا نعطيكم ليها تذكير، d'accord؟ Donc شنو هو l'inverse ديال واحد le nombre؟ الا كان عندي un nombre a، واحد le nombre a، l'inverse ديال a هي 1 sur a. Par exemple عندي 2، l'inverse ديال 2 c'est 1 sur 2، d'accord؟ Donc داكشي اللي غادي ندير حتى هنايا، غندير l'inverse de عندي هنايا 0,1، 0,1 et 1 sur 0,1 هي 1 على 0.1. L'inverse هي كندير المقلوب، مقلوب ديال واحد العدد، d'accord؟ L'inverse de moins 0,5 et moins 1 sur 0,5. بالنسبة لهاد le moins، donc الا باقيين عاقلين ان قلنا هذاك le moins اللي تيكون حدا هذاك le nombre، هذاك ديك l'écriture fractionnaire، يا اما كنديروه في numérateur، يا اما كنديروه في dénominateur، يا اما كنحطوها هكا في الجنب، كاع هاد الكتابات صحيحه، d'accord؟ نكملو. L'inverse de moins 0,25 est، donc هنايا هي moins 1 sur 0,5 tout simplement. Donc هادشي اللي عندنا في هاد l'exercice 1، نعطيو غير l'inverse ديال chaque nombre. Exercice 2. Donner l'inverse de chaque nombre parmi les nombres suivants. Donc la même question, بحال بحال. L'inverse de عندي هنايا 2 et 1 sur 2. Donc هنايا بلا ما نحسبوهم، اما الا كنا مثلا بغيت نحسب انا هذه شحال كتساوي مثلا، اشنو غادي ندير؟ هاد 0,1 خاصني نحولها لواحد العدد، واحد le nombre entier، يعني نحيد لها الفاصله. Donc الا بغيت نحيد لواحد العدد عشري، بغيت نحيدو الفاصله، كنحسب شحال من عدد عندي وراء الفاصله، على اليمين ديال الفاصله. Donc هنا شحال عندي من عدد مورا الفاصله؟ عندي واحد، يعني كنضرب في 10. الا كان عندي واحد كنضرب في 10، كانوا عندي جوج الارقام مورا الفاصلة كنضرب في 100، كانوا عندي ثلاثة الارقام كنضرب في 1000، على حسب شحال من رقم عندي على اليمين ديال الفاصله. وشنو قلنا في le cours؟ قلنا الا ضربنا شي عدد في المقام نفسه كنضربوه في البسط، d'accord؟ باش ما كتبدليش النتيجه. هنا عندي 1، ها هي، d'accord؟ Donc هنايا 10، 1 fois 10 c'est 10، وهنايا 0.1 في 10 راه هي واحد، حيت انا راه اصلا كنت كنخدم باش نحيد الفاصله، d'accord؟ الا ضربت في 10 هاد الفاصلة غترجع لهنا، يعني غتولي واحد، غتعطيني 10. نطبقوها حتى على هادي، عندي 0,5 وعندي هنايا 1. انا بغيت نحيد الفاصله، شحال عندي من رقم على اليمين ديال الفاصله؟ عندي رقم واحد، يعني غنضرب في 10، وحتى هنا نضرب في 10، ها ناقص 1 fois 10 c'est 10، 0,5 fois 10 c'est 5، d'accord؟ 0.5 في 10 هي 5، صافي، حيت هنايا حيدت la virgule، حولت هاد le nombre décimal à un nombre entier، donc هي moins 2. Par exemple نحسب حتى لهذا، مثلا بغيت نحسب له، شنو غندير؟ 1 fois هنا 0,5 fois، donc هنا شحال عندي من nombre après la virgule؟ عندي 1، 2، donc غنضرب fois 100، حتى هنايا fois 100، donc هنا غتعطيني 100 fois 25. Donc هنا حيدت الفاصله، ها واحد ها جوج، على حسب عدد الاصفار. ها واحد ها اثنان، donc 100 sur 25 c'est 4. هذا غير وريتكم كي كنديرو نحسبو الا بغينا نحيدو الفاصله. L'inverse de 2 est 1 sur 2 اللي هي 0,5. D'accord. Donc حتى هنايا كنقولوا ان l'inverse de 0,1 c'est 10. المقلوب ديال 0.1 هي 10، راه هي هذه حسبنا ولقينا 10. L'inverse de moins 0,5 c'est moins 2. L'inverse de moins 0,25 c'est 4. D'accord. كملوا. Donc l'inverse de عندنا هنايا deuxième nombre c'est moins 4. Et donc كناخدو كندير المقلوب et 1 sur moins 4. Donc هاد le moins نقدر نحتفظ به هنايا، و 1 sur 4 هي 0,25. D'accord. عندنا le nombre الاخر l'inverse de عندي 5 et 1 sur 5 و 1 sur 5 هي 0,2. D'accord. نمشيو l'exercice 3. Exercice 3. عندنا في هاد l'exercice écrire chacun des nombres suivants sous la forme d'un quotient. عطاونا هاد les nombres وطلبوا منا اننا نحولوهم الى شكل خارجي، على شكل خارجي يعني يكون عندي البسط والمقام. عندي a égale 0,1، انا غادي نحولها لعدد يعني يكون عنده البسط والمقام. لاحظوا شنو كنت كندير هنايا هاد 0.1 اشنا هي؟ راه هي واحد مقسومة على 10، راه هي واحد مقسومة على 10، حيت هنايا الا ضربت في 10 غنحصل على واحد، يعني الا قسمت واحد على 10 غتعطيني 0.1. Donc هاني حولتها ل un nombre ولا ل un quotient. لاحظوا واش كندير دابا، هنا واحد عندي مقسومة على 10، الفاصلة ديال واحد راه كاينه هنايا، راه كاع الاعداد الصحيحة عندهم الفاصلة غير ما كنكتبوهاش بحال هكا كتكون. الا قسمت على 10 غادي نمشي بالفاصله من اليمين الى اليسار، هذه قريناها في الابتدائي. Donc من اليمين الى اليسار غادي تولي الفاصلة هنايا وتعطيني 0.1، يعني ان le quotient ديال هذه راه هي 1 على 10. الا بغيت نديرها ل b عندي 0 ناقص 0.5، شنو هي هاد ناقص؟ ها هي ونحولها لكسر، هادي راه هي 5 قسمتها على 10، 5 5 sur 10 c'est 0,5، حيت la virgule ديال 5 كاينه هنايا ولا قسمتها على 10 غترجع هنايا غتعطيني 0,5. D'accord. C عندي moins 0,25، هنا شحال عندي من nombre après la virgule؟ عندي 1 2، donc راه هي 25 divisé par 100، 100 هي اللي عندها جوج ديال الاصفار، يعني ان C égale ها le moins نحتفظ به 25 sur 100. D'accord. Donc c'est simple حتى هاد l'exercice. نمشيو l'exercice 4. Écrire chacun des nombres suivants sous la forme d'un quotient. كتبوا هذوك الاعداد sous la forme d'un quotient كثير. Donc بحال مثلا 2 كثير ما نديرو، بحال مثلا غنكتب a égale واحد البسط على المقام كيعطيني 2، مثلا 4 sur 2، هذه الاولى. كاين اللي غيكتب 4 sur 2، كاين اللي غيكتب ليا 10 sur 5. D'accord. كاين اللي غيكتب ليا 6 sur 3. D'accord. Donc كاين كثير. اهم ان داك le quotient غادي يعطيني 2. B égale 5، يعني ان B égale يا اما 10 sur 2 او لا نكتبو 20 sur 4 ou bien 30 sur 6. Donc هادو كاملين كيعطيوني 5. D'accord? C'est C égale 4. يعني أن C égale par exemple 16 sur 4 كتعطيني 4. مثلا C égale 8 sur 2. Donc هادو كلهم كيعطيوني 4. C égale 12 sur 3. الأهم أنا نلقى واحد le quotient كيعطيني 4. بسط على المقام والنتيجة كتعطيني 4. نمشيو l'exercice 5. Déterminer le signe de chacun des nombres rationnels suivants. يعني حدد إشارة كل من الأعداد الجذرية التالية. ناخذ le nombre الأول، عندي A égale moins 3 sur 5. اشنو قلنا في les règles ديال les signes في le cours؟ شنو قلنا؟ قلنا أن واحد le nombre rationnel تيكون positif الا كان عنده الا كان le numérateur et le dénominateur عندهم le même signe، يعني soit بجوجهم négatif soit بجوجهم positif. الاهم ان عندهم نفس الاشاره، هذاك le nombre كيخرج عندي موجب. اما الا كان عندهم signe contraire كيخرج ليا سالب. D'accord؟ لاحظوا هنايا 3 négatif et 5 positif، يعني ان le signe ديال هاد le nombre rationnel، le signe هاد le nombre rationnel، le nombre ce nombre rationnel est واش positif ou négatif؟ Négatif. Négatif. علاش؟ حيت le numérateur et le dénominateur ont des signes contraires، عندهم اشارات مختلفه، داكشي باش هاد le nombre rationnel خرج ليا négatif. D'accord. ناخذ B. B عندي 3 sur moins 5. La même chose. لاحظوا هنايا عندي 3 positif و moins 5 négatif، يعني ان ce nombre rationnel est aussi négatif. حتى هذا négatif حيت عندهم des signes différents. C moins 3 sur moins 5. هادو عندي هادي 3 négatif et 5 négatif. اشنو عندهم؟ عندهم le même signe اللي هو le moins. Donc هاد le nombre هذا est positif، حيت قلنا الا كان عندهم le même signe كيخرج ليا le nombre rationnel positif. Ce nombre rationnel est positif. D'accord. نمشيو l'exercice numéro 6. Donnez le signe des nombres suivants. نفس la question بحال بحال. عندي moins 5,2 sur 4,23. وعندي 5 sur moins 2,1. عندي 472 على 23. عندي moins 8,9 sur moins 45. عندي 12 sur 13. بقى ليا هذاك le nombre حتى للتالي ونديرو. هنايا عندي numérateur négatif dénominateur positif، يعني ان ce nombre est négatif. Ce nombre rationnel est négatif. Le signe ديالو négatif سالب، حيت عندهم des signes contraires، car le numérateur et le dénominateur ont des signes contraires، عندهم إشارات مختلفة، يعني أن هاد le nombre rationnel négatif. هنا عندي 5 positif و moins 2,5 négatif، يعني أن ce nombre rationnel est aussi négatif. حتى هاد العدد سالب حيت عندهم إشارة مختلفة، واحد موجب والآخر سالب. 472 sur 23. هاد 472 positif و 23 positif عندهم نفس الإشارة، يعني أن ce nombre rationnel est positif. Moins 8,9 moins sur moins 45. لاحظوا ان 8.9 سالبه و45 سالبه، donc هنايا سالب على السالب موجب، هنايا عندهم le même signe، يعني ان ce nombre rationnel est positif، حيت عندهم le même signe. 12 sur 13 حتى هادو عندهم le même signe، tous les deux sont positifs، بجوجهم positifs، يعني ان le signe ديال هاد le nombre rationnel est positif. Ce nombre est positif. بقى ليا dernier nombre اللي هو كتبوه هنايا 11 sur moins 5,2. عندي 11 positif ولكن 5,2 négatif، حيت عندي هنايا le moins، عندهم des signes contraires، يعني ان هاد le nombre rationnel est négatif. Ce nombre rationnel est négatif.